السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايه لكم فيديو جديد. حطي لايك للفيديو لو انت اول مره تشوفيني، اشتركي معانا في القناه لو لسه مش مشتركه، ويلا بينا نبدا الفيديو. النهارده بقى الفيديو عن ايه؟ النهارده الفيديو ان احنا هنعمل ايه، شويه تظبيطات كده. هنغسل الحافظه. شايفين الحافظه شكلها عامل ازاي؟ والمطبخ ركب الحمد لله. بس عايزه اقول لكم ان انا حطيت المقطع ده بعد ما الرخام ما ركب واتقطع وركب وكل حاجه. بس حابه قبل ما ابدا الفيديو افكركم النهارده بالمسابقه. المسابقه دي النهارده يعني تاني يوم في المسابقه. المسابقه دي غير المسابقه اللي فاتت كانت طويله. المره دي قصيره جدا. المره دي يعني ان دي على 7 ايام. 7 ايام والنهارده تاني يوم، يعني فاضل 5 ايام غير النهارده. فاللي حابب يشترك هسيب لكم مقطع دلوقتي اقول لكم ازاي تشتركوا فيه، عشان يعني وتشوفوا يعني الهدايا اللي انا جايباها، وان شاء الله تكسبوا يعني الهدايا اللي انا جايباها. هسيبكم بقى دلوقتي مع مقطع يعني ازاي تعرفوا تشتركوا يعني في المسابقه. بصوا بقى مبدئيا هتشتركوا ازاي. اول حاجه هتدوسوا على الصوره بتاعتي، صوره القناه بتاعتي هتطلع لكم كده. هتجروا الشريط اللي من فوق، اللي هو الشريط اللي من فوق دوت. تختاروا كلمه القنوات اللي هي اللي قبل الاخيره خالص، وتخشوا تشتركوا في كل القنوات. اول حاجه بس عشان تبقى سهله عليكم تعملوها ازاي، انكم هتشتركوا في كل القنوات اول حاجه. بعد كده ترجعوا من الاول تاني وتشتركوا كده، تفتحوا قناه وتعملوا عليها اللايك، وتكتبوا عليها كومنت، وتشاهدوا دقيقه واحده. دقيقه واحده مش 3 دقايق زي المره اللي فاتت. حبيت اهو ان انا اصغرها، يعني اصغر اقلل الشروط يعني معاكم المره دي عشان خاطر تبقى سهله يعني شويه. دقيقه مش 3 دقايق زي المره اللي فاتت. بس قبل ما تعملي كل ده يعني قبل ما تخشي على اي قناه تعملي اشتراك. هتدوسي على كلمه اشتراك بالطول كده في كل القنوات اللي موجوده. بس ايه دي الشروط بتاعتي. هتتعبي مثلا يعني حوالي ربع ساعه، بس الهدايا فعلا تستاهل ان انت ايه تتعبي عشانها. زي ما قلت لكم كده. هتشتركوا وتروحوا عاملين بقى ايه، هتروحوا واخدين سكرين شوت وتبعتوه لي على الرقم اللي انا سبته لكم في الفيديو اللي فات. يلا بقى بينا نكمل الفيديو بتاعنا ونشوف هنعمل ايه. مبدئيا كده هنعمل ايه. بصوا انا حطيت لكم المقطع ده قبل الرخام. هوريكم دلوقتي الرخام وهو بيركب. المهم بقى بصوا الرخام وهو بيركب. ال- الحافظه دي اتبهدلت بهدله. اللي هو ايه، انا بصراحه ان انا غلطت ان انا ما شلتهاش، بس ايه، انا كده كده كنت عايزه ان انا اغسلها. دلوقتي بقى هقول لكم انا بغسلها ازاي والناس اللي سالتني عليها. اول حاجه بس جيت كده جبت جردلين ميه من الجردل اللي انتوا شايفينه دوت، ورحت بلاها. ما دلدقتش ميه كتير عشان ما تنزلش تحت الركنه، والركنه انا عامله لها، مش عامله لها رجول، عشان خاطر امسح من تحتها لازم تتجر والكلام ده. فالمهم ايه، جبت بقى برضو مليت الجردل ده ربع ميه. وحطيت ايه حبه من اللاستر اللي هو بتاع تنظيف السجاد والمفروشات والكلام ده. انا بقيت استعمله في السجاد، بصراحه تحفه بجد. السجاده دي المهم ان انا حطيتها يعني كده ودلقت كده عليها وبالفرشه. الفرشه دي وحشه جدا يعني، بصوا تعباني جدا منها ان انا بوطي، وبرده يعني اللي هي ما بتجريش برده في السجاده وكده. المهم بقى الحافظه دي الناس سالتني عليها. دي زيها زي السجاد بالظبط، وغسلها برده زيها كده. ما حطيتهاش في الغساله يعني. السجاده دي انا جايباها ب 350 جنيه من العتبه. دي بقى في منها الوان كتير بصراحه. انا دي راح اجيب منها برده اللون الرمادي. اللون الرمادي منها جميل جدا. الازرق هنا انا جايباه عشان خاطر لايق يعني مع الركنه وكده. وظهرها على فكره خشن كمان زي السجاده بالظبط. كده انا كنت قفلت الكاميرا ووطيت بال بالفرشه التانية ودعكت، عشان خاطر الفرشه دي ما كنتش عارفه ايه اتعامل منها خالص. المهم بقى كده خلصتها ورحت ايه لفيتها كده وحطيتها في البانيو. هتشوفوني دلوقتي ايه يا سلين. هتشوفوني بقى دلوقتي وانا بحطها يعني في البانيو وبشطفها ازاي. المهم بقى جبت المساحه عشان الميه اللي انا دلقتها ما تنزلش يعني تحت الركن والكلام ده. فبشيل يعني الميه ايه بمسحها كده اول باول. طبعا انا كل حاجه كانت في المطبخ بره المطبخ عشان خاطر تقطيع الرخام يعني وكده. وكمان الديت اللي كانت على الحمام، كانت على باب الحمام. بصوا منظرها طلع عامل ازاي. المهم بقى كده ايه، انا كنت بغرقها ميه برده مش ميه كتير، عشان يعني ايه ما دلدقش يعني الميه وكده. برضو هنا ما عرفتش ان انا اعملها. رحت دعكتها في الحمام، يعني شلت البتاعه دي كلها ودعكتها في الحمام. هي اصلا صغيره وكانت متطربه تراب، يعني مش وساخه، هي تراب بس. المهم كده خلاص هلمها وادخلها برضه الحمام. بس ايه، هقول لكم ده يعني هنزل لكم المقطع دلوقتي وانا بعمل في المطبخ. بصوا بقى المطبخ الرخام وهو بيركب. انا حبيت ان انا ايه اصور لكم الحته دي عشان اوريها لكم. دي بقى الحته بتاعه الرخام اللي هي هيبقى فيها ايه يا سليم، اللي هي تبقى فيها يعني الحوض وكده. دي كده كانت قبل ما تتقطع. هنا بقى كان بيجيب حاجه اسمها الصاروخ.
بس ثواني يا سليم، بيجيب حاجه اسمها الصاروخ. شفتوا الحاجه اللي طلعت؟ بصوا هنا بقى، انا يعني انا طلعت عشان التراب ده كان جه وخلاني اكح يعني، وانا اصلا عندي حساسيه وكده. واخيرا كل حاجه خلصت بس ما عدا التنظيف. بصوا بقى، انا عايزاكم تلكوا نظره كده ايه على المطبخ عامل ازاي. ده طبعا كله من تقطيع الرخام. مبدئيا كده كل حاجه ركبت، بس انا عايزه اقول لكم على حاجه. انا ما كنتش بصراحه فاكره ان هو هيطلع كده، يعني ما كنتش فاكره ان هيطلع حلو كده بصراحه. فاول حاجه بقى اتعملت، احنا ما غيرناش دي لان دي عمود. بصوا هي ديت سند على كل الكلام ده. فما ينفع، لو كنت غيرتها اسود كانت التكلفه تبقى معايا عاليه قوي. فانا بتاع ده خليت دي زي ما هي. انا ممكن اجيب لها ستيكر اسود واروح ايه حطاه كده عشان يبقى لون واحد. تمام. مبدئيا بقى ادي كده بصوا، بس محدش ايه ياخد باله من المنظر. الحوض دوت انا ركبت الحوض الجديد. الحوض ده الحوض الجديد على فكره. بس الايه، بس هو طبعا من الكركبه، من كركبه ايه، من تقطيع الرخام. بصوا اصلا السيراميك عامل ازاي. واخيرا البوتاجاز ركب. بصوا البوتاجاز عامل ازاي. بصراحه انا كنت فاكراه ان هو مش هيطلع كده، وكنت فاكره ان في مطبخي مش هيدخل البوتاجاز 5 عيون خالص. بس يا سليم، بصوا سليم ماسكه الجردل وعماله تجر في الارض. فبصوا بصراحه جميل جدا. هو المفروض كان عيونه كانت عاليه، الراجل جه ركبهولي. بصوا وكمان عمله بالسيليكون اللي هو ده. بصوا اللي هو ده السيليكون اللي عمل بيه. بس انا سبت الباقيين دول عشان السباك لما يجي يركب لي يركب لي هنا الباقي هيحطه كمان عشان يركب الحنفيه ويعمل لي من تحت ايه، ويعمل لي من تحت الوصله بتاعه الغساله، غساله الاطباق. عايزه اقول لكم حاجه بس بمناسبه البوتاجاز. البوتاجاز كانت عينه عاليه جدا، فهو جايب مع الحاجه بتاعته جاي ايه اللي هو الغاز والانبوبه. فانا خليته يغير لي الفوين، اسمها الفوين يغيرها لي، خليها لي اهدى شويه وخليها للانبوبه. تمام. بس عايزه اقول لكم ان هو انا كل ده هشيله طبعا عشان بصوا التراب والكلام ده. والشفاط كمان ركب. بصوا الشفاط اهو. وركب لي كمان في الفلاتر من فوق اهي. قال لي الفلاتر دي بتتغير من 6 ل 8 شهور على حسب ايه استعمالك انت. وشرح لي كمان، قال لي دي المستويات بتاعته والشوي وللطبخ والكلام ده. وايه كمان ايه كمان الفرن. بصوا بقى الفرن هنا. الفرن يعني بصوا الفرن بقى تلاحظوا ان في فرق ما بين الرخامه وما بين الفرن. ليه؟ قالوا لي لازم تخلي مقاس من 10 ل 15 سنتي عشان التهويه، ويبقى مفتوح من الجنبين وكمان من تحت. بس في حاجه، يعني حاجه حصلت اللي هي ايه، الانبوبه دي هتيجي هنا اهو. تمام. بس الرخامه هنا طلعت صغيره، الحموله كلها بتاعه الفرن جايه لقدام مش لورا. فبنيجي نفتحها كانه راح يقع. فبتاع الرخام جاي تاني ان هو هيزود الحته اللي هي الرخام اللي هناك دي. عشان ايه؟ عشان الرخام يبقى بتوازن حلو وما يقعش والكلام ده. راح لي كمان قال لي بيشتغل ازاي والكلام ده. بس هو زيه زي البوتاجاز زي الفرن بتاع البوتاجاز العادي، يعني مفيش اي حاجه. وكمان البوتاجاز برده فيه اللي هي الخاصيه بتاعه الامان اللي انت بتدوسي لتحت والكلام ده. وكمان ايه الحاجه بس اللي انا كنت عايزه افهمها اللي هو الشفاط، بس مش اكتر. وهنا ده الحوض. بصوا بقى انا عملت ايه، ربنا يسامحني. بصوا بقى من تحت هنا ال- البلاط اتكسر زي ما انا قلت لكم. التقفيله بتاعه الحوض دي اتشالت. تمام. هنا بقى هنا هيبقى ايه، شلنا التقفيله بتاعه المطبخ واللي هي اللي هي الجرار. وكمان كان زي ما وريتكم امبارح ان السيراميك كان عالي. تمام. ايه اللي حصل بقى دلوقتي؟ فاكرين لما انا قلت لكم ان انا عايزه اجيب الغسالتين جنب بعض؟ الغسالتين عمرهم ما يجوا جنب بعض. ليه؟ لو كنت الغساله، بصوا غساله الاطباق هتيجي كده. تمام. هنا بقى الحوض نازل ساقط لتحت، فالغساله مش هتيجي تحته. دي اول حاجه. وتاني حاجه كمان انا سايباه هنا الانبوبه عشان بص هو في مكان هنا احط الانبوبه. تمام. بس هو قال لي خلي يستحسن يعني تخلي الفرن متهوي من كل حته، ما تخليش الانبوبه جنبه. فانا حطيت الانبوبه هنا والغساله هتبقى هنا. تمام. فلو انا كنت كمان جبت الرخامه دي قدام شويه وحطيت الغسالتين جنب بعض كانت، بصوا هي كانت ممكن تيجي، بس الدخله عندي كانت هتبقى ضيقه جدا يعني، ما كانتش هتدخل حد تقريبا يعني. فبصوا بقى ربنا يسامحني بقى اللي حصل هنا ايه. اللي حصل ان انا كسرت السيراميك اللي هو زي ده، كسرت اللي هو كان هنا كان عالي عشان يعني الغساله تيجي والكلام ده. كمان عايزه اقول لكم ان انا رفعت الحوض شويه. بس هنا اللي حصل ايه بقى، طبعا كنت بعد ما السيراميك اتكسر كنت محتاجه سيراميك. فانا عملت ايه، انا ما عنديش سيراميك طبعا زي ده، لان انا كان عندي لغايه من سنه فاتت كان عندي سيراميك زي ده في البلكونه بس شيلته. هنا بقى عملت ايه، السيراميك ده جبته منين؟ بابا لسه شاري شقه جديده وراح ينقل والكلام ده، فهم اصلا بيظبطوا في الشقه وكده. فكان السيراميك دوت عندهم كده على باب الشقه. فانا رحت بعت سيد، بس يا نسلين
بعت سيد اخويا راح جابه وايه يعني يعني جاب لي بتاع حوالي 10 سيراميكات وكده. قلت يعني عشان ينفعوني هنا، ونفعوني فعلا. وكمان يعني بزياده. بصوا احنا هنا استعملنا يعني 2 4 6 8 وعملنا ايه الوزر اللي هناك في الاخر ده. هو لسه السيراميك ملزوق ملوش نص ساعه، فانا مش هينفع ان انا اجيب ميه حواليه دلوقتي عشان خاطر ايه ما يعملش. فانا هسيبه ده اخر حاجه خالص هعمله. آه طبعا انا الفيديو دوت هيبقى فيديو للمطبخ، عشان بس انا بعمل حاجات بره الفيديوهات ما تخشش في بعض. هستنى السباك اصلا يجي لي عشان يلزق الحوض. بصوا الحوض عامل ازاي، يلزق لي الحوض ويركب الحنفيه ويركب كمان الفلتر. تمام. ويبقى كده المطبقيه هنا عندي. بصوا اللي هي دي اصلا بتاعه الكوبايات، بس اتكسرت. اللي هي بتاعه الكوبايات اللي هي بتصفى الكوبايات. وهنا بصوا شايفين الحاجه عامله ازاي. كل ده طبعا هيتغسل. يعني بصوا الحاجه اللي من جوه في المطبخ اللي من فوق ما توسختش، الحاجه اللي من تحت هي اللي اتوسخت. فهم اللي تحت كلهم هيطلعوا هيتغسلوا ويتشطفوا، وهسيبهم يتصفوا بعد كده ادخلهم. طلعت بقى بره عشان اعمل ايه، طلعت بره عشان امسك الخداديات. بصوا الاكياس نفسها كلها اتطربت من التراب بتاع الرخام وكده. بصوا بقى، كنتوا شايفين فاكرين لما انا قلت لكم ان انا المخدات عندي مش نظيفه وعايزه تتغسل؟ هي كده الكاميرا مفتحه، بس هي في المخده فيها اصفرار كده والكلام ده. فانا همسكها دلوقتي هنحطها في الغسيل معاكم. وهنا عملت ايه، مليت البانيو وحطيت السداده ومليت البانيو وحطيت فيه الحافظه والسجاده فيهم عشان يعني يتشطفوا كده. هنا بقى الغساله كانت مخلصه بقالها ساعتين، مش لسه مخلصه وانا شغلتها تاني، لا كان بقالها ساعتين. مسكت الغسيل اللي فيها حطيته في الجردل. بعد كده حطيت ايه، حطيت المخدتين اللي هم الفايبر. انا بصراحه كنت ايه يعني عارفين اللي هو ايه، انا خايفه ان المخدات تبوظ وكده، بس الحمد لله ما طلعتش بايظه واتغسلت وطلعت يعني زي الفل. المخدات انتوا عارفين فيها اصفرار والكلام ده من الجل اللي بيحطه محمد في راسه ده في شعره. ف... فهو اللي مبوظ لي الدنيا. فانا حطيت الصغيرين. طبعا زي ما انا قلت لكم يعني ان انا ايه، ان انا ثواني يا سليم، ان انا يعني هركب يعني السراير وكده. فعايزه اغسل المخدات كلها والمراتب، فعشان تبقى الدنيا على نظافه مفروشه يعني على نظافه وكده. المهم بقى كده عملت ايه، طلعت بره عشان امسك اكو الطقم بتاعي اللي انا عشان عندي مناسبه يعني بكره وكده. فجبت ال جبت جايبه انا قميص، والقميص كان في الشنطه اللي انا جايباها فيها، فقميص وبرورو فمع الشنطه فاتكرمشوا فعايزين يتكبوا كده. ودي بقى مكوه. بصوا انا المكوه دي لسه جايباها من 3 ايام وانا بجيب لكم الحاجه بتاعه المسابقه. بصراحه كده المكوه دي نوعها كنود. انا دي جبتها ب 280، ب 280 او ب 290. بصوا انا بصراحه كنت عايزه اجيب لكم، كنت هجيبها لكم في المسابقه، بس قلت لا انا عايزه اجيب هدايا قيمه. يعني 290 جنيه مش حاجه، فانا قلت ايه، لا اجيب لكم هدايا احسن. طبعا شايفين الهدايا اللي كانت في المسابقه ايه، مش مكوه خالص. فانا يعني ايه، ما كسبكوش مكوه بصراحه، كسبكم حاجات انتوا يعني قيمتكم عندي احسن من كده بكتير. المهم بقى ايه، انا كان عندي مكوه بس كانت اتحرقت. شوفوا الترابيزه دي، الترابيزه دي اساسا ما بستعملهاش، جنب الدولاب ما بستعملهاش. فطلعتها بقى كده عشان ايه، اكوي القميص. فالكنود بقى دي طلع فيها ميزه حلوه اللي هي ايه، ان هي لو جيتي مثلا عليتيها عاليه او واطيه، وجيتي بتكوي فيها ونسيتي مثلا بتكوي بيها ونسيتيها مثلا على الهدوم، فهي بتفصل مش بتلزق بقى وتروح حرقه الهدوم، واللي هي ايه الهدوم تلزق في المكوى، لا بتفصل الكهرباء. فدي احلى حاجه ان في النوع كنود يعني. المهم بقى كده ايه، ده شميز ابيض كده كنت بكويه. انا بصراحه ما كنتش بقتنع بالمكوه خالص، بقول لا هما بيبانش ومش عارفه ايه، لا طلع ان بيبان، والناس بتلاحظ الحاجه المكرمشه من الحاجه اللي مش مكويه والكلام ده. فانا ايه، جبت اللهم صل على النبي. ده شميز ابيض. انا لسه والله العظيم لو كنتوا تلاحظوا اتكت عليه يعني ما فكتوش، بس هو اتكرمش من الشنطه. فانا ايه، فانا اللهم صل على النبي. فانا كويت كده باكل الاول الدراعات، بعد كده اللي هي ايه الناحيه التانية، بعد كده الظهر اللي هو الظهر ده، بعد كده بنتنقل ايه على الجنب التاني. هنا بقى بصوا انا كنت بعلي كده يعني بعلي عشان تسخن معايا. بس طلعت ايه ان هي حتى يعني اوطى درجه فيها بتفرد. جميله بصراحه، جميله بصراحه وخفيفه بقى. عارفين اللي هي في مكاوي كده تحس انها تقيله، وفي مكاوي خفيفه. لا دي خفيفه بصراحه وعجبتني. المهم كده ايه، انا خلصت كده القميص. هشيله واوريكم بقى الشميز التاني اللي انا هعمله. بصوا بقى ده شميز اسود، الدراعات بتاعته قطن، لكن بقيته شيفون.
مش عارفه شيفون ولا تل بصراحه، بس اللي هو مكرمش. بحطه على يعني بفرد عليه المكوه، مش عايز يتفرد بصراحه، مش عارفه ايه ده. بقول ايه ده يا ربي، ما هو يعني مش مفروض ولا ايه؟ لا ما تعرفوش في ايه. يعني صاحبتي قالت لي يا بنتي دوت بيتعمل بالبخار، يعني الشيفون ده يتفرد بالبخار مش كده. فبصوا هو بصراحه شكله جميل جدا، ابقى اوريه لكم وانا لابساه، ابقى اصور لكم يعني اتصور صوره واوريها لكم وانزلها لكم على انستجرام. المهم ايه، هخلص كده، خلصتهم هركنهم بقى على جنب ونشوف هنعمل ايه كمان. هنا بقى كمان كنت سبت الميه السجاد في الميه كده، نزل كل اللي فيه، ببرمه بقى كده وبروح ايه، حطاه على جنب يتصفى، وبعد ما يتصفى اروح ايه، اروح فرشه اروح يعني ايه، انشره يعني على الحديده بتاعه الاسطور يعني بتاع البلكونه. مبدئيا بقى ده اوضه الاطفال. بصوا بقى اوضه الاطفال عامله ازاي. الراجل بقى اللي هو كان هيعمل لي اللي هو كان هيعمل لي السراير، احنا الاول كان متفق معايا على ظهر السرير اللي هو بيبقى هنا، راح خد الظهر وخد اللي هو اللي بيبقى الناحيه التانية، يعني عارفين اللي هو خد الجنبين. فخدهم وقال لي عشان هيعملهم وكده. هو خدهم الصبح، هو خدهم الصبح بصراحة. فهو قال لي يعني هم عارفين ان هم ما بياخدوش وقت اساسا، وبعدين انا مش هعمل الكابوتونيه اللي هو التقليدي، لا انا هعمل كابوتونيه كده شكله جديد ان شاء الله هتشوفوه بكره او بعده. فانا هو خد الظهر السرير وساب لي بس الجناب، هي السراير بس متبقي منها الملل والجوانب اللي هي دي بس. بقى اللي في الارض هنا بصوا الحاجه دي اللي كانت المفروض تبقى في المطبخ، بس انا يعني شلتها هنا عشان خاطر الراجل كان بيقطع في الرخام بره، وكمان ايه، كان يعني بيقطع في الرخام وكده، انا شلتهم يعني على اساس ما يبهدلوش. لكن بصوا ده عفرة الرخام نفسها جت في الارض اهو. بس عايزه اقول لكم ان خلاص كده، ان الراجل قال لي بكره بالليل هيكونوا عندك، فبكره بالليل اول ما يجوا هنفرشهم كده مع بعض ايه ونظبط. بس عايزه اقول لكم بصوا يعني المنظر. فبصوا بقى كمان، انا كنت هدهن الاوضه هنا، بس انا بصراحه مش هدهنها. ليه بقى؟ لاني عارفين بقى اللي هو لسه هحجز نقاش، والنقاش هياخد ميعاد ويجي يبص على الحيطان الاول والكلام ده. بصوا بقى انا هفرش وكده، وان شاء الله يعني بعد كده يعني شهرين كده، شهرين ولا حاجه فتره كده ونروح ايه، هبقى ادهنها يعني وكده. المهم بصوا بقى، انتوا كلكم بتقعدوا تقولوا لي الستاير ومش الستاير، هي مش لايقه على الاوضه. انا هعمل ايه بقى؟ بصوا برضو مش هروح اعمل ستاير تاني خلاص، لا. هعمل ايه، انا هفك الستاير دي وهركب الستاير اللي هي بتاعتي القديمه. هركبها، هي هتليق مع لون السراير اللي هيتعمل. فانا ايه حباكم بس برضو تشوفوها، تبقى يعني مفاجاه وكده. المهم بصوا ده كده ايه، ده المنظر اهو. تعالوا بقى ايه اوريكم المطبخ جوه. بس عايزه اقول لكم على حاجه. كلكم بتقعدوا تقولوا لي في الفيديو اللي هو اللي فات، قعدتوا تقولوا لي يا دنيا الاكره مش الاكره. بصوا عايزه بس اوريكم حاجه. الاكره اللي هنا دي، اللي هي اللي من بره دي، بصوا دي يعني يعتبر مش شغاله خالص، لان هي اصلا كان الباب بيبقى مفتوح وكان بيدخل تراب بسببها. لكن ديت بس هي اللي شغاله. دي بصوا بتعكس كده. قعدت تقول لي يا دنيا سلين هتقفل عليكي ومش هتقفل عليكي. سلين مره خلتني بنشر جوه وراحت قافله عليا من هنا، لولا بس محمد كان كان موجود لما قعدت اخبط على الباب، هو اللي جه فتح لي. بس هو ما يعني ما ينفعش ان هي تعلى عن كده. بصوا اخرها هنا، ما ينفعش تعلى عن كده. فبصوا عملت فيا حركه بصراحه، وقعدت اخبط من جوه، وكان في الاوضه اللي جوه. ف يعني ايه سمعني كده وجه فتح لي. بس كده. شفت الراجل لما يجي يدخل المطبخ بيعمل كده، هو بنفس الطريقه دي. محمد دخل قال لي انا هشيلك الستيكر من على الشفاط عشان شكله هيبقى وحش، وغير كده لو الدهون جت عليه هيمسك فيه اكتر مش هتعرفي تخلعيه. بصوا بقى يا جماعه عمل ايه. اول حاجه وهو بيشيل كده راح شال الشفاط نفسه، اتخلع من ايده. بصوا اتخلع ازاي. طب انا اعمل ايه؟ ويقول لي لا ده هو متركب على المسامير دي خرعه ومش خرعه وبتاع. طب انا اعمل ايه؟ طب يا ربي. فراح قال لي اي حد بكره يجي يعمل لك ما يجي يعمل لك الحنفيه يركبه لك. فشايفين بقى بصوا المنظر عمل ازاي، يعني انا ما صدقت ما حاجه خلصت. المهم بصوا بقى، انا لغايه هنا انا مسكت عملت ايه بقى. هنا تعالى اوريكم حاجه. انا مسكت الجزء اللي من تحت ده كله وشلناه. بصوا ده كله كان مردوم تراب، مسكناه مسحناه، والمواعين دي كلها اتمسكت غسلناها. غطسناها كده في قلب ميه، عشان انتوا عارفين هنا مفيش ايه حنفيه لسه لغايه دلوقتي في المطبخ. بصوا عملنا كل الكلام ده كده، يعني بصوا ده كده كله كده من تحت كده. من فوق الحمد لله ان هي الضرفه ال ال الضرفه مقفوله جامد، فما فيش حاجه تخش لها، اتضربت بس من بره. هو اللي هنعملها، بس ده بقى هنخليه بكره. انا حبيت بس اوريكم المنظر والهيئه لحد ما ايه السباك هيجي ان شاء الله، احنا جبنا له الحاجه.
وكمان احنا ليه ما جبناش السباك النهارده؟ عشان خاطر زي ما قلت لكم السيراميك ما اللهم صل على النبي. عشان يعني ما يكونش مبلول كده من الاسمنت والجبس اللي فيه، ونحط عليه ميه يبوظ. فسيبناه كده ايه الفتره دي. بعد بقى بصوا الفيديو بقى بتاع بكره، هنمسك بقى هننضف ويكون السيراميك نشف، وننضف السيراميك من فوق والحاجات دي كده كده. بصوا الكلام ده كده. بس انا حبيت بس اوريكم المنظر عامل ازاي. بس انا نسيت اقول لكم على حاجه هعملها هنا في الاوضه. بصوا بقى انا هعمل ايه بعد ما هركب الستاير. طبعا الاوضه هنا كلها ايه، الحيطان دي هنا تتصبن. انا يعني بصوا هو اللون مش يعني مش مضايقني في حاجه، بس عارفين اللي هو ايه الحاجات دي انا هشيلها. الحاجات دي كان النقاش اللي هو بعد ما خلص البياض هنا ركبهم، معرفش هو ركبهم في ايه اساسا، ما لهمش اساسا اي 30 لازمه. فانا ايه لو شلتهم كمان هي بصوا هيعملوا علامه هنا. بصوا العلامه دي كأن باينه هنا، باينه ان هي متخططه. فانا هعمل ايه بقى؟ يعني ايه يعني شويه كده وبنبقى مبيضها. بس هعمل في الحيطان هنا بصوا، هنا عند السقف كده كده داير ما يدور هركب ليد. الليد دوت ليد عادي اللي هو السلك الليد اللي هو بيبقى ازرق والفشه والكلام ده. بصوا هركبه كده داير ما يدور في الحيطه. عايزه اقول لكم ان انا شفت كذا اوضه بيقولوا على يعني شفتها شكلها جميل جدا. فانا هعملها كده داير ما يدور، وهوريها لكم برضو ايه المنظر عامل ازاي. بس هركبها لونها فوشيا كده، يعني ايه لون فوشيا لون بناتي. يعني يليق مع اللي هو البينك ده. هو ده بينك بس بينك فاتح. بس فايه نفسي اغمض وافتح بقى الاقي كل الكلام ده اتعمل. كمان غسالة. بصوا انا ما بتكلمش سلين جايبه الحاجه. بصوا جايبه الحاجه الشفاط والحاجات بتاعتي اللي في الدرج، وجايه هنا بتلعب بيها. كمان الغساله هنا ده مكان قلت لكم مكان غساله الاطباق. فالصيانه اللي هي انا كلمت الشركه يعني خدمه العملاء قالوا لي هيجي يوم الخميس، فهي مش هتركب دلوقتي غير يوم الخميس. يعني شايفين يعني هتقعد مده. والحته دي بس ايه، في ناس كتير هتقعد تقولي طب ما كنت جبت الغساله هنا. الغساله هنا ما كانش هينفع خالص. وكمان الراجل وهو بيركب لي قال لي احسن حاجه ان الانبوبه هيبقى لها مكان الحوض، يعني هيبقى في وسع ان الانبوبه تخش من تحته. قلت له طب وفي مكان هنا؟ قال لي ايه يستحسن ان احنا نبعد عنه. هو ينفع بس يستحسن ان احنا نبعد. بس والحاجات دي كلها احنا غسلينها وسايبينها ايه تتصفى مع الحاجات دي لانها اتردمت تراب من الرخام. وبس كده ده اللي انا كنت عايزه اقوله لكم. وبس شايفين بقى، عايزه اقول لكم ان حاسه ان المطبخ اتغير يعني. بصوا كتير كتير كتير. بصوا اهو. الفيديو الجاي بقى هنعمل ايه، هنصبن الكلام ده كله من تحت لفوق والكلام ده. بس ده كان الفيديو بتاعنا النهارده. لو عجبكم بقى ما تنسونيش باللايك والاشتراك لو لسه مش مشتركين. وقبل ما تقفلوا الفيديو حابه تقولوا لي رايكم في المطبخ كده عامل ازاي. بصوا عايزه اقول لكم في ناس هتقول لي انت كده ضيقتي المطبخ. بصوا هو انا اصلا كده كده مطبخي ضيق. فهو انا يعني الحته دي ما فرقتش انها توسع وتضيق، ما فرقتش خالص. فهو كده حلو يعني. دي كلها دي حته انا بتحرك فيها. بس ده كان الفيديو بتاع النهارده. قابلكم بقى في فيديو جديد، ويلا مع السلامه.